شباب اكبر خازوق اكلته بحياتي، الصوت ما كان عم يسجل، وانا ما راح اعيد الفيديو لو يقولوا لي وصل مليار، لانه متت من الحرارة. فاول سؤال سألته اياه، هل لاعبك بيلعب بالدوريات الخمس الكبرى؟ قال لي لا. قلت له هل لاعبك بيلعب بالدوري السعودي؟ قال لي نعم. قلت له هل لاعبك محقق دوري الابطال في مسيرته؟ قال لي نعم. قلت له هل لاعبك بيلعب بالنصر او الاتحاد او الهلال؟ قال لي نعم. فهون فكرت، طلع ببالي كريستيانو رونالدو، قلت له كريستيانو رونالدو، وطلع غلط، كريم بنزيما. فبلعنا المغلب، اين مغلب، بلعنا العقاب، وحسبنا الله ونعم الوكيل. هون يا جماعة حسيت روحي بدها تطلع، بدها تسافر، بدها تموت، اقسم بالله. اول شي هيك ما كلها ما حسيت بالحرارة، بعدين قام يطلع عن عيوني بطول وبالعرض. شوف شوف شوف. اخر شي متت.